احذروا هدامة وخرابة البيوت والعوائل ومدمرة الصحة، واطردوها فورا من حياتكم. من هي دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدين الجدد، معكم الدكتور فراس العلي، احييكم اينما كنتم. وفي حلقة اليوم سوف نركز ونلقي الضوء على ظاهرة اجتماعية قديمة جديدة تؤثر على صحة افراد الاسرة للاسف، هذه الظاهرة تسمى او انا سميتها بظاهرة خرابة البيوت. طبعا بسبب علاقاتي المتشعبة في بلدان عربية مختلفة وبلدان أجنبية، إلي أصدقاء كثيرون في كل مكان، فلاحظت هذه الشخصية السامة للأسف، وهي سميتها أنا، أطلقت عليها اسم هدامة البيوت أو خرابة البيوت. طب من هي دكتور هذه الشخصية؟ هي إنسانة تكون مقربة بشكل استثنائي لربة البيت أو يعني للزوجة، وتكون أما قريبة أو صديقة. طبعا هذه الشخصية شخصية عابرة للقارات، نجدها في مجتمعات مختلفة بغض النظر عن الدين واللغة والعرق وجميع هذه الأمور. فللأسف هذه الشخصية متواجدة في كل بلد، وهذه رسالة ونصيحة لأخواتي السيدات لملاحظة مثل هذه النوعية السامة والتخلص منها فورا، لأنها تؤثر مو بس على الحالة الاجتماعية ولكن على الحالة الصحية لعائلتك. كيف نميز هذه الشخصية السامة دكتور؟ خذ هذه الملاحظات حصرية من خلال ملاحظاتي ووضعي لتقييم لحالات مختلفة على مراحل كثيرة في حياتي. أول شيء شلون تتعرف عليها؟ أول نقطة، تكون دائمة الاتصال بالزوجة، يعني تكون دائمة الاتصال وتتصل بها بشكل يومي ولفترات زمنية طويلة، وخاصة عندما يكون الزوج مشغول أو خارج البيت أو بالشغل لكي تأخذ راحتها. طيب ليش سبب هذه الاتصالات المطولة؟ أول شيء لكي تبث وتثبت الأفكار السامة والسلبية في عقل الزوجة أو عقل الضحية نسميها، يعني يسموها عندنا بالعامية تقرب راسها أو تقرقر على راسها. فهذه السبب الأول ليش تظل تتصل بها، تتصل لفترات طويلة وكل يوم. ثاني شيء لكي تعرف المعلومات الطازة والمشاكل الموجودة في هذه العائلة بشكل يومي، يعني تعرف معلومات تكون يسموها فريش، لكي تعرف شلون تحط خطتها الخبيثة. ثالث نقطة، فترة الاتصال المطول لساعات هذا يؤدي إلى إهمال الزوجة لواجباتها البيتية وخاصة للأطفال، وخاصة 3 مرات بالنسبة للزوج لكي تهمل زوجها. طبعا بغض النظر عن الطلعات الشبه يومية، تظل تطلع على السوق وتروح وتصرف فلوس وهاي الأمور كلها، طبعا هذا يضيف أيضا هذه المشكلة الكبيرة يطورها. هذه النقطة الأولى، الاتصال الدائم لو بالتليفون يوميا أو بالطلعات المستمرة. النقطة الثانية أو الميزة الثانية، شلون تعرف هذا الإنسان أو هذه الشخصية السامة؟ طبعا قبل ما نتعرف على النقطة الثانية، أرجو منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ووضع اللايك الجميل لكي تدعموا المحتوى الطبي الهادف الصادق، واللي هدفه مساعدة أكبر عدد من الناس وتوعيتهم، وأكون شاكر لكم. طبعا هذه الخطة عند هذه المدام، عند هذه السيدة الخبيثة المدعوة بالصديقة أو بالمقربة، تكون الخطة موضوعة من قبل حتى زواج هذه المرأة لأسباب مختلفة، ومنها أسباب نفسية. عندك عدم حب الخير لهذا الإنسان، الحقد، الغيرة، الحسد، هذه الأمور كلها، فهذا من أحد هذه الأسباب. النقطة الثانية ميزاتها، نرجع للميزات. النقطة الثانية
المدح المفرط للزوجة لصديقتها، هذه الشخصية السامة تظل تمدح الزوجة وترفع ترفع من صفاتها وتضخم من هذه الصفات. ليش؟ مو محبة بها وليس حبا لها، ولكن لكي تزرع عدم توازن بينها وبين صفات زوجها. هاي الخطوة اللي بعدها طبعا، فدائما تضخم بصفاتها الجيدة لهذه المرأة، لكي هذه المرأة تزرع برأسها انه زوجها اقل منها وزوجها ما يستاهلها، وممكن ان تلاقي انسان افضل منه وهو لا يستحقها. شوف الخباثة بهذا الموضوع. وهذا الشيء يؤدي الى تغيير في التوازن والتقييم عند هذه الزوجة، يصير هي زيادة تقييم لنفسها وتنظر بشكل سلبي لزوجها، وهذه النقطة مهمة. وطبعا الزوجة تصير تبدأ بالانتقاص من زوجها، بالبحث عن الصفات السلبية، وحتى إذا ما توجد هذه الصفات السلبية تقوم باصطناعها وتضخيمها أيضا. النقطة الثالثة، الميزة الثالثة، شلون تعرف أنه هذا الإنسان الخبيث؟ سيدتي أختي الكريمة، شلون تعرف أنه هذا الإنسان مو صديق؟ هذا يكون بالعكس مدمر لحياتك العائلية ولصحتك. والآن نتكلم عن الصحة، قربنا ليش؟ هذا هدامة البيت أو خرابة البيوت تؤثر على الصحة. النقطة الثالثة شلون تميزها؟ إيجاد نقط ضعف في العائلة. هذه المدام تبحث عن نقاط الضعف في هذه العائلة. هذه النقاط تتمركز في الناحية المالية، الناحية العملية، الوظيفة، وجود أطفال أم عدم وجود أطفال في هذه العائلة. وبعد هذه الأمور كلها تركز على هذه نقاط الضعف وتصير تطرح أمثال أو حالات إيجابية لهذه الصديقة. تقول زوجك ما عنده دخل كافي، أو مستوى العلمي والعملي غير مطابق إليك، وشوفي فلانة وشوفي علانة وما عندكم أطفال. تركز على نقاط الضعف لكي تزيد الحالة سوء داخل هذه العائلة. النقطة الرابعة، بعد ما تكلمنا عن الثلاث نقاط، الهجوم المباشر على الزوج المسكين بتضخيم سلبياته، تضخيم النواقص اللي عنده، وعمل صورة سلبية أمام أعين زوجته وفي تفكيرها. وكلنا عندنا نقاط سلبية، وكلنا عندنا أشياء تكون غير الكمال لله سبحانه وتعالى. فهذه الأشياء كلها تؤدي إلى ماذا؟ أول شيء تؤدي إلى مشاكل اجتماعية ومشادات ومشاحنات داخل الأسرة، وهذا يلقي بظلاله على جميع أفراد الأسرة، الزوج والزوجة والأطفال، وعلى حالتهم الصحية. طب خلينا نتعرف شلون تعاني الصحة من هذا الموضوع. طبعا إخواني الكرام، هدامة البيت وخرابة البيوت يوجد نوعان. اليوم نتكلم على هذا النوع، وفي الحلقة الثانية يوجد نوع آخر لا يقل خطورة عن هذا النوع، نتحدث عنه في الحلقة القادمة، لأن هذه الظاهرة منتشرة وليش له علاقة بالصحة الآن نتكلم عنها. الصحة عندنا التأثير على الصحة النفسية والصحة الجسدية. الصحة النفسية تبدأ هذه التوترات، يصير توتر في الحالة النفسية، يصير عند الإنسان توتر، الكآبة، زيادة العصبية، العدوانية، الخمول، التعب، الإرهاق النفسي، وهذه الأمور النفسية. بالنسبة للأمور الجسدية نحن نتكلم عن توترات موجودة من الحالة النفسية، وجميع هذه الأمور تؤدي إلى زيادة إفراز الكورتيزول، هرمون الكورتيزول. هذا يؤدي طبعا إلى زيادة الشد العضلي، ظهور أوجاع مختلفة في العضلات، وجع بالرأس، ارتفاع لضغط الدم، يؤثر سلبا على الحالة النفسية للأطفال اللي عايشين في هذه الدوامة وفي هذه المشاكل المستمرة. وهذا يؤدي إلى ارتفاع نسبة الجلطات القلبية والسكتات الدماغية
ولهذا للأسف كثير من الشباب والرجال في منتصف العمر يقعوا ضحية لهذه النتائج الصحية السلبية. فأرجو منك سيدتي أن يعني تحافظي على أسرتك، تحافظي على صحة أطفالك النفسية، وتحافظي على زوجك المسكين الذي لا يستاهل. أنا ما أحمي الرجال، أنا بالعكس دائما يعني مع جهة النساء، وأسند دائما النساء، ولكن الرجال أيضا لهم الحق علينا أن نتكلم عنهم. فإذا هذا الإنسان يوافقك ب50% فاحمدي الله، لأن الآن الأوضاع صعبة، وانقذي عائلتك من هذه المرأة الخبيثة. وتقول لي شلون دكتور الحل بسيط، تخلصي منها فورا. إذا شفتي بها هذه الصفات تخلصي منها فورا. وفي الحلقة القادمة سوف نتكلم عن النوع الثاني من خرابات البيوت. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.